Hallo, اليوم باش نقراو les articles der, die, das. Bon, شنو les articles هذوما في الفرنسي فما le ou la, malheureusement في الالمان فما der, die, das. Donc on est pour commencer le der كيما le, die كيما la, اما das نقولوا عليها neutre. D'accord. Donc هنا نشوفوا قواعد كيفاش معناها نجموا نقربوا الدير ولا دي ولا داز. دونك فمش قاعده تقول على الكلمات الكل. دونك معناها عارف برشا بيت مازلت تخرج لتوا. دونك هذا كما قلنا نوتر. وتوا هنا نشوفوا الدير. الدير دونك كما قلنا هي لو في الالمان. دونك باغ اكزومبل كي يبدا عندنا لو ولا لا في بالفرنسي مش معناها فورسيمون تكون لا ولا لو في كيفها معناها بالالمان. كيما باغ اكزومبل بالفرنسي نقولوا لا تابل، هنا نقولوا دير تيش معناها الطاوله هنا. دونك هنا نحطوها دير تيش. داكور. دونك هنا نشوفوا شنو كلمه اخر نجم نقولوا بالدير. هو كيما هنا بروده. دونك هنا خويا. داكور. نجم نقولوا دي غروس فاتا دي غروس اوبس دي غروس فاتا. داكور. نذكروا قلنا هذايا نقراو مارتين اس. داكور. باش نجم نقولوا دير هير لو مسيو. وديما نثبتوا اول كلمه ديما تكون ماجيسكول. دونك لي نون اون المون لازم يكونوا ماجيسكول الكلمه الاولى باش نعرفوا راهو كلمه، باش نجم نفرقوا ما بين كلمه ولا فيرب ولا ادجكتيف. دونك نجم نقولوا حاجه اخرى دير يونغ. داكور لو غارسون يونغ. فما ادجكتيف يقول يونغ. دونك هنا هكا معناها جون نكتبوه هكا. وفما نجم نقولوا دير مان لو مسيو. نجم نقولوا دير اوبا. دونك هنا اوبا هكا كيما غروس فاتا كيف نجم نقولوا زاد كيف دير زون لو فيس ولدو. دونك هنا زاد فما دير فاتا لو بير. داكور. دونك هذوما هما بالنسبه للدير. هنا فماش قاعده جينيرالمون تترن عليهم ولا بالاحساس ولا حتى بعد ساعات كي تبدا تحكي مع واحد بالالمان نجم زاد تغلط ميسالش وحتى هو زاد يغلط معناها ماهيش حاجه جراف. داكور. فوالا. دونك هنا توا في الدي فما قاعده صغرونا اي كلمه توفى نحطوها هنا بالازرق هكا توفى بالاونغ او ان جي راهي دي. داكور. دونك ناخذ كيلكوز اكزامبل اللي هما نحطو هنا. دونك دي فونونغ فونونغ. اوكي هنا السكنه معنا. باهي فما زاد bestätigung bestätigung. اوكي هنا الكونفيرماسيون باغ اكزومبل. باهي فما كلام اخر بالطبيعه دي اما ما فيش بالاونغ كيما الاونغ اللي قلنا عليها توا هنا اللي هي باغ اكزومبل جي فراو بالطبيعه فراو باش تكون جي. اما لازم با فورسيمون اي حاجه طفله باش تكون جي. كيما هنا ميتشن معناها طفله. اوكي طفله صغيره باش نقولوا عليها داس ميتشن. نشوفوها من بعد. الو دونك هنا شنو دونك غروس فاتا قلنا دونك غروس موتا. بعد عندنا زاده دي موتا ناتورليش دي موتا. وعندنا دي اوما. دونك كيما قلنا هنا غروس موتا اوبا الاخر غادي وهنا اوما. دونك هنا سهله شويه. وبعد هنا عندنا دير زون. دونك عندنا هنا دي اوبس هنا نحي لك الجي خليك تكون فيها توالي دي تورتا. وعندنا هنا دي شفيستا الاخت. وكهو دونك هذاك هو يجينا بالنسبه لهذاك. باهي تعديل توا الداس. الداس جينيرالمون كي تبدا كلمه مسروقه بالفرنسي ولا بالانجلي دونك نحطوا عليها داس. داكور. كيما باغ اكزومبل عندنا هنا داس ابارتمون. اوكي دابارتمون معناها بالفرنسي ابارتمون وبالالمان زاد كيف ابارتمون. ودونك هذاك علاش نحطوا عليها داس. داكور. دونك نقولوا هنا داس اتوليي. اوكي اتوليي كيما بالفرنسي بالضبط كيف باغيت نقولوا داس باغيت. اوكي بون فرنسي نقولوا اون باغيت. اوكي هي فيمينين فيمينا. دونك هنا بالالمان نقولوا داس راهي نوتر. داكور. وفما تبع كلام اخر كيما هو باغ اكزومبل هاوس دار اوتو وزو فايتر. داكور. هذا بالنسبه للدير دي داس.